Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Bestseller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. أنتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Bestseller على 01 44 55 55، وأهم شيء إنه بيوصل الغرض لعندكم معقم 100% ومن دون أي كلفة توصيل إضافية. مين منا ما بحب يعمل مساج؟ وكتير اوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع، وحتى اذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا بحالنا وبحيالله وقت كمان وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كتير اوقات بنحس باوجاع، stress او بكتير تعب كمان. Self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر وعلى الارداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالمكتب وين ما كان بالبيت، مزودة ب infrared، كما انها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. اهم شيء انها ما لها صوت وما بتلبد ابدا. Self massager مكفولة على سنة وبتحصلوا عليها ب 84 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Bestseller على 01 44 55 55. Push and lock مثل ما اسمها بدل، ما إلا نحطها على الحيط ونكبسها. هي تعليقة كتير قوية بتحمل لحدود ال5 كيلو، وبتتركب على الحيط، على البلاط، على الخشب، على الإزاز، وحتى على إزاز المبرغل. ما بقى في لزوم نفخت الحيطان، تغنينا عن المقدح. تركيبها سهل، ما إلا ننظف الحيط ونحطها ونكبسها، بنسمع طقة وبتصير جاهزة. فينا نعلق فيها تياب، شنط، سلم البيت، وبدل ما نفخت الحيط تنعلق بوزريعة فينا نستعمل push and lock. فينا ننقلها بالبيت من غرفة لغرفة بلا ما ننزع الأساس. كتير متينة ومكفولة مدى الحياة. فيكن تحصلوا على set من 8 تعليق بسعر 46 ألف ليرة بس، وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Bestseller على 01 44 55 55. Cooking book الأصلي شكله مثل المجلد، إنما بيحتوي على 4 chopping boards ب4 ألوان مختلفة، وكل لون فينا نقطع ونقص عليه نوع معين من الأكل. يعني الأحمر للحمة بس، الأزرق للسمك ولكل أنواع ال fruits de mer، والأبيض للأكل المطبوخ already مثل الروتي. Cooking book الأصلي ما بينكسر قد ما يوقع على الأرض وقد ما نشد عليه. مصنوع من بولي بروبيلان وبتحصلوا عليه ب 35 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Bestseller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية موجودة للإزاز العادي ب 68 ألف ليرة، ولل double vitrage ب 150 ألف ليرة. اتصلوا على Bestseller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه، أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، Straight Pro الجديدة الأصلية هي الحل. على الكهرباء، مكفولة ومصنوعة من أجود أنواع السيراميك، مزودة ب infrared وبتحمى كتير بسرعة، وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا. أكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Straight Pro الجديدة بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. أكيد مكفولة لمدة سنة. فيكن تحصلوا عليها ب 58 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Bestseller على 01 44 55 55. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع فيبرو بلت الجديد انحلت هالمشكلة. فيبرو بلت كتير قوي وسريع، بيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شد العضل وإزالة الترهلات، تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كمان فينا نستعمله على منطقة الأرداف لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 132 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex Cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex Cream لأنه طبيعي 100%. هالمستحضر فيكم تحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. ومنذكر انه كل الاغراض اللي بيوصلوا لكم بيكونوا معقمين 100%. تابعونا دايما على MTV.